السلام عليكم يا اخوان يا خوات. مع هالاجواء الماطره والجميله تعودنا ان في الشتاء نستخدم العطور الثقيله وعطور الجلد وعطور العود، لكن جرب مع نزول المطر يعني تستخدم عطور نقاء، عطور اكواتيك، عطور خفيفه، بعضها تكون صيفيه، لكن جرب. بعطيكم 6 عطور جرب تحطها مع نزول المطر وادعي لي. رقم 1 كيليان اون ذا روكس، مع ان في تركيش كوفي وفي ساندلوود، لكن من تشمه شي في انتعاش غير طبيعي. رقم 2 جومبو جوتي الترا ميل، هذا ريحة نظافة، ريحة شاور جل، يعني صراحة تشمه تنتعش. رقم 3 انفكتس ليجند، مع نوتات البحر ووه ينفع. رقم 4 من فخر الامارات برغموت بالعنبر، مع انه شوف عبارة عن برغموت وعنبر وعود، لكن من تشمه ريحة نقاء، ريحة نظافة، ريحة شي تحس انها تنعش، جميل هالعطر جربوه. رقم 5 عطر صراحة اول مرة اتكلم عنه لانه شوي اداء ضعيف وصعب انك تلقاه يعني، بس اذا حصلتوه جو لافز بينك فيتيفر، هالعطر وايد جميل وخفيف ومنعش، لكن صعب تلقاه، وثاني شيء الاداء شوي يعني يبيله بش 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 زياده. وفي الاخير من ام اف كي امبرس هوم، هالعطر اكواتيك جميل رجولي منعش وايد جميل، لكن اداء شوي ضعيف. في النسخه الاقوى جربتها لكن احس ان هذه انعش، ومشكورين.